ملكة واحدة أثرت أقوى رجلين في التاريخ وغيرت مصير 3 إمبراطوريات، لكن نهايتها كانت أكتر دراماتيكية في حياتها كلها. مرحب بيكم، معكم هاني الحداد ودي حكاية من التاريخ. النهاردة هنحكي قصة من أخطر وأشهر القصص في التاريخ القديم، قصة ملكة مصرية اسمها بقى مرادف للجمال والذكاء والدهاء السياسي، كليوباترا السبعة، آخر ملكات مصر، الست اللي قدرت تخلي يوليوس قيصر أقوى راجل في روما يقع في حبها، وبعد موته أثرت قلب مارك أنطوني القائد العسكري الأسطوري. لكن السؤال اللي محدش بيسأله، هل كانت كليوباترا فعلا مجرد امرأة جميلة استخدمت سحرها، ولا كانت سياسية عبقرية لعبت أخطر لعبة في التاريخ؟ خليك معايا للآخر لأن النهاية هتصدمك. سنة 51 قبل الميلاد، الإسكندرية عاصمة مصر. كليوباترا بنت 18 سنة بتعتلي عرش مصر بعد موت أبوها بطليموس الثاني عشر، لكن مش لوحدها، معاها أخوها الصغير بطليموس الثالث عشر اللي كان عنده 10 سنين بس. حسب التقاليد الفرعونية لازم يحكموا مع بعض، لقوا إيه؟ ويتجوزوا بعض. أيوة زي ما سمعت، كان تقليد قديم للحفاظ على نقاء الدم الملكي. لكن كليوباترا كانت طموحة ذكية، بتتكلم 9 لغات، مش بس جميلة، كانت متعلمة مثقفة وعارفة كويس إن مصر محاطة بالأعداء من كل الجوانب. المشكلة مستشارين أخوها الصغير كانوا عايزين يتخلصوا منها يخلوه يحكم لوحده، وفعلا بعد 3 سنين من الصراع طردوها من مصر سنة 48 قبل الميلاد. كليوباترا هربت في الصحراء، ملكة بلا عرش بلا جيش بلا أمل، أو هكذا ظنوا. في نفس الوقت ده كانت حاجة كبيرة بتحصل في روما. يوليوس قيصر الجنرال الأسطوري كان في حرب أهلية ضد منافسه بومبي، والحرب دي وصلت لمصر. بومبي هرب للإسكندرية يطلب مساعدة الملك الصغير بطليموس، لكن المستشارين المصريين عشان يكسبوا ود قيصر عملوا حاجة بشعة، قتلوا بومبي وبعتوا راسه هدية لقيصر. لكن قيصر بدل ما يفرح اتصدم. ليه؟ لأن بومبي كان منافسه، لكن برضه روماني نبيل، وقيصر اعتبر قتله بالطريقة دي إهانة. قيصر دخل الإسكندرية غاضب ومحتل، وقرر يحل مشكلة العرش المصري بنفسه. وهنا كليوباترا عملت أذكى حركة في حياتها. كانت عارفة إنها لو حاولت تدخل القصر بشكل رسمي المستشارين هيقتلوها، فعملت إيه؟ حسب المؤرخ بيشارك، كليوباترا لفت نفسها في سجادة كبيرة وخلت خادمها المخلص أبولودوروس يشيلها ويدخل بيها القصر كهدية لقيصر. تخيل المشهد، قيصر الراجل اللي عنده 52 سنة قائد روما قاعد في قصر الإسكندرية، فجأة خادم يدخل عليه بسجادة كبيرة يفردها قدامه وتطلع منه ملكة مصر الشابة. قيصر انبهر مش بس بجمالها لكن بذكائها وجرأتها. كليوباترا كان مختلف عن أي ست قبلها، بيتكلم معاها بلغته اللاتينية بطلاقة، بتناقشه في الفلسفة والسياسة والأدب، وعارفة كويس إزاي تقنعه إنها الحاكم الشرعي لمصر. قيصر وقع في حبها، أو على الأقل وقع تحت تأثير ذكائها وسحرها. وخلال أيام قيصر أعلن قراره، كليوباترا هي الملكة الشرعية لمصر. لكن أخوها بطليموس ومستشاريه رفضوا القرار، وبدأت حرب داخل الإسكندرية نفسها. حرب اسكندرية كانت من أعنف المعارك. القصر الملكي اتحاصر، المكتبة الشهيرة اتحرقت جزئيا، والمدينة كلها دخلت في فوضى. لكن قيصر بعبقريته العسكرية كسب المعركة، وبطليموس الصغير غرق في نهر النيل وهو بيحاول يهرب. كليوباترا رجعت بالعرش، لكن المرة دي مش ملكة ضعيفة، دي ملكة عندها أقوى رجل في العالم واقف جنبها، والعلاقة بينهم كانت أكتر من سياسة. كليوباترا حملت من قيصر وخلفت ولد سمته قيصرون،
يعني قيصر الصغير. كانت رسالة واضحة للعالم كله، ده ابن أقوى رجل في روما. قيصر قضى شهور في مصر مع كليوباترا، حتى قالوا إنهم عملوا رحلة رومانسية على نهر النيل في سفينة ذهبية ضخمة، لكن روما كانت بتناديه والواجب أقوى من أي حب. قيصر رجع لروما سنة 46 قبل الميلاد، وبعدها بسنة استدعى كليوباترا وابنه لزيارته في روما. تخيل الموقف، ملكة مصر في روما عايشة في فيلا ضخمة على الضفة الغربية لنهر التايبر، والرومان كلهم بيتكلموا عنها. البعض كان معجب بجمالها وذكائها، والبعض التاني كان شايفها ساحرة شرقية جاية تسيطر على قيصر. لكن كليوباترا كانت ذكية، كانت بتبني علاقات سياسية، بتتعلم عن روما من جواها، وكانت واثقة إن قيصر هيعلن قيصرون وريث ليه. لكن القدر كان ليه رأي تاني خالص. 15 مارس سنة 44 قبل الميلاد، إيديس الشهير بيوليوس قيصر راح لمجلس الشيوخ الروماني، ومجموعة من أعضاء المجلس بقيادة بروتوس وكاسيوس هجموا عليه وطعنوه 23 طعنة. قيصر مات، والراجل اللي كان بيحمي كليوباترا راح للأبد. كليوباترا كانت في روما وقت الاغتيال. تخيل شعورها، حبيبها اتقتل، حميها راح، وهي دلوقتي في قلب مدينة معادية. قررت تهرب فورا، رجعت لإسكندرية مع ابنها قيصرون، وقعدت تراقب الأحداث في روما من بعيد. روما دخلت في حرب أهلية تانية، الجمهوريين اللي قتلوا قيصر ضد أنصار قيصر. وهنا ظهر راجل تاني في حياة كليوباترا، راجل هيغير مصيرها للأبد. مارك أنطونيو القائد العسكري الشهير، الراجل القوي المحارب الشجاع وصديق قيصر المقرب. بعد موت قيصر، أنطونيو تحالف مع أوكتيفيان ابن قيصر بالتبني وليبيدوس، وكان الحكم الثلاثي الثاني لحكم روما. سنة 41 قبل الميلاد، أنطونيو استدعى كليوباترا لمقابلته في مدينة طرسوس في تركيا حاليا. كان عايز يتأكد من ورقها، وكان محتاج دعم مصري المالي لحروبه ضد الفرس. ولكن كليوباترا اتعلمت من تجربتها مع قيصر، قررت تعمل مدخل أسطوري. كليوباترا وصلت على سفينة ذهبية ضخمة، الأشرعة رجوانية، المجاديف فضية، والسفينة كلها معطرة بالخور نادر. كليوباترا نفسها كانت متنكرة في زي الآلهة أفروديت، إلهة الحب عند الإغريق، محاطة بخدم متنكرين في زي آلهة وملائكة. الناس في طرسوس سابوا كل حاجة وجري يشوفوا المنظر الأسطوري ده. الست دي كانت دماغ. حتى أنطونيو نفسه اللي كان مستني يقابل ملكة خاضعة اتصدم تماما. أنطونيو كان راجل مختلف عن قيصر. قيصر كان سياسي محنك وعبقري عسكري، لكن أنطونيو كان محارب بسيط بيحب الحياة والشرب والستات. وكليوباترا عرفت بالظبط ازاي تتعامل معاه. مش بس استخدمت جمالها، لا، استخدمت ذكائها كمان. نظمت له ولائم أسطورية، ليالي من المتعة والترفيه، وخلته يحس انه مش بس قائد روماني، ده إله بشري. أنطونيو وقع في حبها بجنون، حب أعمق وأخطر من حب قيصر. أنطونيو سافر معاها لإسكندرية وقضى الشتاء كله هناك من سنة 41 قبل الميلاد ل 40 قبل الميلاد، في حياة من الطرف والمتعة. كونوا نادي سموه نادي الحياة التي لا تضاهي. كانوا بيعملوا حفلات ضخمة، مسابقات، ألعاب، وكليوباترا كانت بتشارك أنطونيو في كل حاجة. المؤرخين بيحكوا إن كليوباترا كانت بتتنكر بزي خادمة وتمشي مع أنطونيو في شوارع الإسكندرية بالليل، يعملوا مقالب في الناس. كانت عارفة إزاي تخليه يحس بالحرية بعيد عن ضغوط روما وسياستها. طبعا كليوباترا حملت منه، لكن المرة دي توأم، ولدوا بيه، سميتهم الإسكندر هيليوس الشمس وكليوباترا سيليني القمر. لكن الحب ده كان له ثمن سياسي غالي. في روما أكتوفيان ابن قيصر بالتبني كان بيراقب كل حاجة بغضب،
كان شايف إن أنطونيو بيضيع مجد روما عشان ملكة شرقية، والصراع بدأ يكبر. سنة 37 قبل الميلاد أنطونيو رجع لكليوباترا تاني واعترف بالتوأم رسميا، بل وأعلن إن قيصرون هو الوريث الشرعي لقيصر مش أوكتافيان. ده كان إعلان حرب واضح على أوكتافيان. سنة 34 قبل الميلاد أنطونيو عمل حاجة صدمة. في احتفال ضخم في اسكندرية أعلن تبرعات الإسكندرية، قسم الأراضي الرومانية في الشرق بين كليوباترا وأولادها. أعلن كليوباترا ملكة الملوك وقيصرون ملك الملوك. كانت رسالة واضحة، أنطونيو مش بس بيحب كليوباترا، ده بيبني إمبراطورية شرقية جديدة معاها. أكتوفيان استغل ده أحسن استغلال. أقنع مجلس الشيوخ الروماني إن أنطونيو خاين، إنه باع روما لملكة أجنبية، وإنه لازم يتوقف. سنة 32 قبل الميلاد روما أعلنت الحرب، مش بس على أنطونيو، لأ، على كليوباترا نفسها. كانت دي حرب بين الشرق والغرب، بين روما ومصر، بين أكتوفيان وأنطونيو، وكليوباترا كانت في قلب العاصفة. سبتمبر سنة 31 قبل الميلاد، خليك أكتيوم قرب اليونان. أسطول أنطونيو وكليوباترا كان حوالي 230 سفينة حربية ضخمة. واجه أسطول أكتوفيان كان معاهم حوالي 400 سفينة صغيرين، لكن عندهم سرعة رهيبة. كانت دي معركة مصيرية، الفائز هياخد كل حاجة والخاسر هيخسر كل حاجة. المعركة بدأت والقتل كان عنيف، لكن سفن أكتوفيان كانت أسرع وأكتر مرونة، بينما سفن أنطونيو وكليوباترا كانت ضخمة وبطيئة. وفجأة حصلت حاجة غريبة غيرت مجرى المعركة. كليوباترا اللي كان معاها 60 سفينة مصرية في المؤخرة شافت إن المعركة بدأت تميل لصالح أكتوفيان، فقررت تنسحب بالسفن بتاعتها وترجع مصر. المؤرخين اختلفوا في التفسير ده. البعض قال إنها كانت جبانة وخانت أنطونيو، والبعض التاني قال إنها كانت عاقلة، عارفة إن المعركة خسرانة، وقررت تنقذ الأسطول المصري والكنوز عشان تحمي مصر. لكن اللي حصل بعد كده كان أغرب. أنطونيو لما شاف سفينة كليوباترا بتبعد ساب المعركة كلها، ساب جيشه وساب أسطوله وجري وراه. تخيل قائد عسكري أسطوري ساب آلاف الجنود في وسط المعركة عشان يلحق ست. والنتيجة هزيمة ساحقة. جيش أنطونيو وأسطوله استسلموا، وأكتوفيان كسب المعركة من غير ما يخسر كتير. أنطونيو وكليوباترا رجعوا الإسكندرية مهزومين محطمين وعارفين إن أكتوفيان جاي وراهم. قضوا الشهور الأخيرة في حياتهم في حالة غريبة، مرة يائسين ومرة بيحاولوا يستمتعوا بآخر أيامهم، حتى غيروا اسم ناديهم من نادي الحياة التي لا تضاهي إلى نادي الموتى معا. كانوا عارفين إن النهاية قربت. سنة 30 قبل الميلاد أكتوفيان وصل مصر. كليوباترا حاولت تتفاوض معاه، حاولت تستخدم نفس السحر اللي استخدمته مع قيصر وأنطونيو، لكن أكتوفيان كان مختلف. كان شاب بارد محسوب، مش عاطفي زي قيصر وأنطونيو. كان عايز حاجة واحدة بس، يدمر كليوباترا ويضم مصر لروما. أكتوفيان رفض كل عروضها وبدأ يحاصر الإسكندرية. أنطونيو في محاولة يائسة أخيرة حاول يقاوم، لكن جنوده خانوه وانضموا لأكتوفيان. في لحظة يأس وصلت لأنطونيو شائعة إن كليوباترا ماتت. أنطونيو المحارب القوي انهار تماما، قرر ينهي حياته، طعن نفسه بسيفه. لكن الإشاعة دي كانت كذبة، كليوباترا كانت لسه عايشة. لما عرفت إن أنطونيو طعن نفسه أمرت بنقله ليها، وحسب المؤرخين أنطونيو مات بين إيديها والدم بينزف منه، وهي بتبكي وبتقوله إنها بتحبه. كانت نهاية مأساوية لقصة حب غيرت التاريخ. كليوباترا دلوقتي لوحدها، أكتوفيان أسرها وكان عايز ياخدها لروما عشان يعرضها في موكب النصر.
يزيد لها قدام الشعب الروماني. إن كليوباترا الملكة الفخورة رفضت تتذل. 12 أغسطس سنة 30 قبل الميلاد، كليوباترا السبعة آخر ملكات مصر قررت تنهي حياتها بكرامة. القصة الشهيرة بتقول إنها استخدمت تعبان سام الكبرى المصرية رمز الملكية الفرعونية، خبته في سلة تين وخلته يلدغها. لكن بعض المؤرخين الحديثيين بيشككوا في ده، بيقولوا إنها ممكن تكون استخدمت سم قوي، لأن لدغة الكبرى بتاخد ساعات وبتكون مؤلمة جدا. أيا كانت الطريقة، كليوباترا ماتت وهي لابسة ملابسها الملكية الكاملة، متوجة، ماتت ملكة زي ما عاشت ملكة. اسمها بقى رمز للجمال والذكاء والقوة، وقصتها بقت أسطورة خالدة. ماتت وعمرها 39 سنة، لكن عاشت حياة أسطورية. حبت أقوى رجلين في عصرها، حكمت أغنى مملكة في العالم، وقاومت حتى آخر لحظة. والأهم من ده، كليوباترا علمتنا درس مهم، إن القوة الحقيقية مش في العضلات، القوة الحقيقية في العقل. إن الست تقدر تحكم وتقود وتغير التاريخ حتى لو العالم كله ضدها. إن الكرامة أهم من الحياة نفسها، وإن الموت بالشرف أفضل من الحياة في ذل. كليوباترا السبعة كليوباتور آخر فراعنة مصر، آخر ملكات العصر الهيلينستي، الست اللي تحدت أقوى إمبراطورية في التاريخ، وكادت أن تكسب. ماتت ملكة وخلدها التاريخ أسطورة. ودي كانت حكاية كليوباترا، الحلقة الأولى من سلسلة ملكات غيروا التاريخ. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان ما تفوتكش الحلقات الجاية، وأشوفكم بخير. سلام يا شباب.